جيناكم بالجديد، نتمنى انه يكون ينال اعجابكم هذا التشكيلة الجديدة اللي جبت لكم في هذا الفيديو. مجموعة من التنسيقات للملابس للمراهقات او العمل او الخروج. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. تشكيله رائعة لدخول المدرسة للفتيات اللي كيعجبهم بحال هذا ستايل او بحال هاد الموديلات. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. نتمنى لاول مرة كتشاهد الفيديو او كتشاهد القناة ما تنساش الاشتراك في القناة، تفعل زر يوصلها كل جديد، وتبارطاجوا دائما الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، وما تنساوناش دائما من اللايكات لانهم اللايكات مهمين كيرفعوا لنا الفيديو. ومرحبا بكم سهلا. نتمنى انه تكون هاد التشكيلة تعجبكم في هذا الفيديو. كما كتشوفوا كاين هاد التنورات اللي كيجيو بحال هكا، كما كتشوفوا كيجيو انيقين في اللبس. كاين هاد الموديلات كما كتشوفوا حتى هما اللي كيجيو انيقين في اللبس، كل واحد والذوق ديالو على حسب ستايل اللي كيعجبو. المراهقات او البنات المحجبات اللي كيعجبهم بحال هاد ستايل. الوان اللي ما كتكونش ناصعه، الالوان كتكون ملاومه للجميع اللي كيعجبو بحال هاد الالوان وكيعجبهم بحال هاد الفصال ديال هاد الموديلات. انه كل واحد الذوق ديالو. كاين هاد الفساتين كما كتشوفوا حتى هما كيجيو زوينين، كيجيو انيقين في اللبس في الالوان. كاين هاد الفستان كما كتشوفوا حتى هو كيجي انيق. كاين هاد الفستان حتى هو على حساب كل واحد والذوق ديالو. كاين هاد الفستان كما كتشوفوا، يعني التنسيقات على حساب كل واحد، وكاين الساق اللبسه اللي كتعجبو او اللي كل واحد كيكون كيعجبو اللون او التنسيقه اللي تنال اعجابه. كتشوفوا اللوينات اللي كيكونوا انيقين. كاين هاد ensemble في الاحمر حتى هو اللي كيجي حتى هو زوين في اللبس. كاين هاد مولي في هاد اللون. كاين هاد الموديل كتكون costume مع جاكيت سروال ديال الجيم. كاين هاد الفستان في الاصفر حتى هو اللي كيجي انيق في اللبس. كاين هذا في الكحل كما كتشوفوا. كاين هاد التنوره اللي كتجي حتى هي انيقه في اللبس حسب الفتيات او البنات او السيدات اللي كيكونوا خدامات او موظفات. كاين هاد الفستان حتى هو اللي كيجي بحال هكا. كاين في هاد اللون وكاين في هاد اللون مولي، هاد اللون bleu marine اللي كيجي حتى هو زوين في اللون. كاين هاد الموديل انه كل واحد والذوق ديالو في اللبسه اللي كتعجبو او في الموديل اللي كيعجبو او التنسيقه اللي كتكون متلاومه معاه. التشكيلات اللي قدمت لكم في هذا الفيديو نتمنى انها تكون تنال اعجابكم، ودائما نتمنى انكم ما تنساوش دائما تبارطاجوا لنا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. ما تنساوناش دائما من اللايك لانه اللايك مهم كيرفع لنا الفيديو. كان هاد ensemble في الابيض كما كتشوفوا فيه رشاط في الكحل كيجي حتى هو زوين. كاين هاد الموديل كما كتشوفوا هاد التنوره اللي كتجي بحال هكا التنسيقه. كاين هاد الفستان الشكليه مولي، وفي هاد الموديل هاد التنوره مولي في الكحل. كيعجبهم بحال هاد التنورات كما كتشوفوا. اللوينات الصراحة زوينين وكيكونوا انيقين، يعني التشكيلة اللي كتكون متنوعة من الفساتين والصوب التنورات، يعني جميع الموديلات اللي نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديلات اللي كيجيو حتى هما زوينين، كل واحد والذوق ديالو. كما كتشوفوا هذا الموديل حتى هو اللي كيجي زوين. كاينه هاد التنوره ديال الجيم اللي بالقميجه ديالها حتى هي كتجي زوينة في اللبس. كاين هاد الموديل حتى هو كما كتشوفوا. كاين هذا الموديل حتى هو كما شفتوه، الموديلات اللي كتكون انيقه في اللبس، ونتمنى انها تنال اعجابكم. كما كتشوفوا اخترت لكم تكون التشكيلة في الفيديو اللي نتمنى انها تنال اعجابكم، هذا التشكيلة اللي قدمت لكم في هذا الفيديو. ودائما تبرطجوا لي الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، وتشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. وغنطرح عليكم واحد السؤال، لانه اللي كيعجبوا الفيديوهات يكونوا قصار من 5 دقائق الى 4 دقائق، او غندير لكم فيديوهات غير من 8 دقائق، 9 دقائق الى 10 دقائق. اللي عجبو الفكرة يكتبها لي في ال commentaire باش نتم اما ندير فيديوهات من 8 دقائق او ندير من 5 دقائق، 6 دقائق، اللي كل واحد اللي كيعجبو على حساب الفيديو يكون طويل لكم او شيء. المهم انا كيعجبوني اكثريات 8 دقائق، لان كديري فيه جميع هذا الموديلات وجميع التنسيقات، كتكون مشكل من جميع الموديلات. نتمنى انهم يكونوا نالوا اعجابكم وينالوا اعجابكم دائما هاد الموديلات، وان شاء الله دائما اللي عجبوا الجديد في هاد الموديلات او يدور موديلات تاني نكتبهم له في ال commentaire باش ان شاء الله نديرهم لهم ان شاء الله. نتمنى انه يكون هذا الفيديو نال اعجابكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.